ما يغركمش الحرام وخا يبان لك كثير. الله يرضي عليكم، ما يغركمش الحرام وخا يبان لكم كثير، راه كثير غير بالميزان المادي، والا عند رب العزة والجلال والله ما تيسوى سنتيم. الله عز وجل قال لك وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. هباء منثورا، باش نفهموا شنو هي هباء منثورا، عرفتي ملي كتفيقوا الصباح وكطوي المنطق، كطوي المنطق، يا ربي تكونوا كطويو المانطا، امكم راه ظهرها تقسم كثرة الطي ديال المانط، نوضوا وطويو مانطكم الله يرضي عليكم، ولا نعيطوا لهم نقول لهم التجنيد الاجباري باش تعلم طوي المانطا. غادي تبدا طوي المانطا ديالك، ملي كتدخل نعم سيدي هذيك الاشعة ديال الشمس وكتبان لك بحال واحد الغبرة رقيقه طالعه، هذيك اللي بحال الغبرة اللي ما كتشدش، هذيك اللي كتسمى الهباء. فالله عز وجل قال لك وقدمنا الى ما عملوا من عمل، هذوك اللي كانوا كيديروا الاعمال في الحرام، قدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، يعني العمل ديالو تيتشتت، كيولي بحال كيبقى ما تيسواش. فما يغركمش الحرام الله يرضي عليكم، بعدوا على الحرام، سواء الحرام كان على مستوى المعاملات، العلاقات الشرعية، الشباب صبر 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 صبر، ما عندك لا تخريجه، التجئ الى الله عز وجل. كاينه مسالة ديال واستعينوا بالصبر والصلاة، النبي عليه الصلاة والسلام كيقول لك يا معشر الشباب، حديث في الصحيحين من حديث انس، يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. ما قالش لك من استطاع منكم الباءة فليتصاحب، ما قالش لك من استطاع منكم الباءة فليخرج يقلب على الدريه بنت جيرانهم، ما قالش لك من استطاع منكم الباءة فليطلع للسطح تطلع بنت جيرانهم كتنشر. اسيدي من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فمن لم يجد، غادي ما عندناش، فعليه بالصوم فانه له وجاء. ما قالش لك فعليه بالجوع والكارطه بنهار وجالس كيتفرج في روطانه وهشك بالشك، هادشي راه سميتو الصوم، الا سميتو كتجوع. الصوم هو انك تصوم عن الحرام بالكلام، تصوم عن الحرام في النظر، تصوم عن الحرام في البطن، تصوم عن الحرام في المشي، هادشي كله هو الصوم، باش تقدر بشوية بشوية حتى يدير الله تاويل ديال الخير. بعدوا على مواطن الحرام، قلنا في العلاقات الغير الشرعية، بعدوا على مواطن الحرام في المال، ما يغركش الربا، إن الربا وإن كثر، هذا كلام النبي عليه الصلاة والسلام، صلوا على رسول الله، هذا الكلام النبي عليه الصلاة والسلام، إن الربا وإن كثر فإن مآله إلى قل، يدور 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 ويعاود يرجع مولاه يردو للقلة. ما تشوفوش الطوموبيله ديال داك اللي كيتعامل بالربا، ما تشوفوش الدار ديال اللي كيتعامل بالربا، ما تشوفش ال costume ديال اللي كيتعامل بالربا، شوف في قلب اللي كيتعامل بالربا، شوف في الصحة ديال اللي كيتعامل بالربا، شوف في الوليدات ديال اللي كيتعامل بالربا، شوف في العلاقات الزوجية ديال اللي كيتعامل بالربا. فإلا كنتي غتقول لي وانا غلطنا وما كانتش في خبارنا، توب الى الله وارجع، باب التوبة مفتوح. الا كان باب الربا تحل النهار الاول سدو، وباب التوبة ما عمره ما تيتسد، بقى في باب التوبة وشاد في الباب ديال مولانا، واخا تحس بالحله تعطلات بقى واقف على الباب ديال سيدي ربي، راك انت في عباده الى ان يفتح الباب. وملي تحس بالباب تفتح، مد يدك وقول ليه يا ربي ما انا مسكين وفقير وقفت عند بابك، ما تردنيش يا مولانا. سيدي ربي ما كنتعاملوش معاه بالكلام اللي مزوق ومطروز الى اخره، سيدي ربي كنتعاملوا معاه داكشي اللي خارج من القلب، داكشي اللي غتشكي على عباد الله شكي على مولاك، داكشي غتبكي على عباد الله بكي على مولاك. لو وقف لا توقف قدام البيبان ديال القلال الاصل يعطيوك ولا ما يعطيوكش، وقف بين يدين مولاك نص ساعة قبل من الفجر ولا ساعة الا ربع ولا ربع ساعة، داكشي اللي قديتي عليه، ونوض وتوضا ووقف وقول الله اكبر، قرا الفاتحة وما تيسر من القران، الله اكبر سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده، وهبط نعم سيدي للسجود وبكي تنخصص داكشي اللي في قلبك خرجوا عند سيدي ربي، وقول لي يا ربي راه ما عنديش من غيرك. كون قلتي لي نسير عند فلان ولا عند فرتلان والله ما نرجعوا، كنا مشينا عنده، ولكن قلتي لينا ففروا الى الله، قلتي لنا سارعوا الى مغفرة من ربكم، قلتي لنا سابقوا الى مغفرة من ربكم، قلتي لنا ها سيدي ربي.